السلام عليكم البنات، مرحبا بكم اليوم في فيديو جديد. نتمنى ان شاء الله تكونوا مزيانين في هذا رمضان ان شاء الله. كما كتشوفوا اليوم رجعت معكم باش غادي نوجد لكم واحد العصير اللي هو منعش وصحي وزوين، كيجي زوين بزاف. كما كتشوفوا المكونات ديالو يعني قليله ماشي بزاف، اللي غادي نشاركو معكم. كما كتشوفوا هنايا عندي هنا ورق النعناع يعني مغسول، الطروفه ديال انا كما قلت لكم عندي هنايا غسلتهم هما يعني حبات ماشي قلالين بزاف يعني على حساب العصير. وهنايا عندي حامضه وحده يعني قطعتها بالقشور ديالها، غسلتها وعيد لها العلف ديالها بالقشور ديالها. وعندي هنايا السكر وعندي الماء خاصو يكون بارد بزاف يعني بالثلاجه باش كيجي العصير ديالو زوين بزاف. غادي نبداو هنا على بركه الله. يعني انا غادي ندير هنايا كميه ما وصلش يعني الليتر ديال الماء، يعني ما وصلش الليتر. غادي نطحن ديك الحامضه هنايا، يعني من بعد ما غادي نطحنها في مولينيكس غادي نصفيها بداك اللب ديال الحامض، ندير معها دوك الطريفات ديال النعناع. دابا غادي نشعلو عليها باش غادي يطحن، وغادي نرجع من بعد ما طحنتو. دابا غادي نحيدو، غادي نصفيه كما كتشوفوا راني موجده هنايا داك ديال الصفايه. كيبقى هنا عاد شويه يعني غادي نغسل انا هاد المولينكس باش غادي نرجعو نطحنو مع السكر، يعني كيتخلط كلشي دقه وحده. وكيكون العصير ديالنا واجد يعني ساهل حتى اخر لحظه، يعني عاد باش غادي تصايبوه. كما كنقول لكم دائما الحامض الا خليتوه بزاف يعني كيحمض بزاف. ها هو من بعد ما صفيتو دابا رجعتو غادي ندير فيه السكر، يعني كيخصو السكر شويه مع الحامض، ضروري خاص يكون شويه السكر زايد باش يجي هو هذاك. يعني دابا يلا كنخلطو واحد الخلطه، غير واحد الخلطه وصافي. دابا حنا ساليناه، ها هو العصير ديالنا واجد. كنتمنى ان شاء الله يكون عجبكم وما تنساوش تجربوه. كيجي اللون ديالو زوين بزاف وحتى المذاق ديالو. يلا البنات، نتمنى ان شاء الله يكون فيديو حتى الفيديو اخر ان شاء الله.